انا خدامك وانت تاج راسي. هي العملية بدي اياها من تمساكت يا عموريا، من تمساكت بتروح معي من تمساكت وبترجع من تمساكت، واذا زبطت رح انغنغك كل عمرك. شوف اذا مالك جاهز من هلا قل لي اياه، بلاقي غيرك. اعوذ بالله، ولو يا معلم، انا من ايدك هي لايدك هي، انت فصل وانا بلبس. لا تاخذني بالدعكه، انا بشغلي بحب الرواق. هي جاهز ما جاهز والعياط هذا ما بيمشي معي. بنروح من تمساكت وبنرجع من تمساكت، نطلع من هذا البيت على 100 مهلنا وبنرجع على 100 مهلنا، وإلك النص. لعيونك معلم، لعيونك. يلا شريف. عدل لي يا جاي. لك ببيروت والله العظيم طق قلبي منها. لك حبيبتي شو اللي بيروت؟ شغل شغل رزق هات، عندي بيعة سوق بدي اروح شوفها. وان شاء الله ما رح تطول غيبتك علي. وشني هالوش؟ لا حبيبتي ما رح اطول، العصر بعد العصر برجع. خذ فوزي معك، هلا بدق له تليفون وبقول له. لا شو بدق له؟ لا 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 انا رايح لحالي. يعني اذا رايح لحالك بتتسلوا على الطريق. لك حبيبتي مو رايح لحالي، انا مو رايح لحالي لحالي، في معي اثنين تجار بده يروحوا معي. ليش تضايقت زعلت مني؟ لك لا حبيبتي انت بنزعل منك، ما بزعل منك، ماني متضايق انا، بس هموم شغلي هي. اكيد ها؟ لك ايه اكيد اكيد. يعني شو عم بكذب عليك يا حبيبتي؟ عم بكذب عليك انا؟ الو اهلين امي، صباح الخير. اسمعي، حكتني من شوي ام صفوان على اساس انا وياها نمرق لعندك اليوم. ايه اتصلي فيها خليها تاجل جيتها كم يوم. ما بيصير يا امي ما بيصير، المخلوقه فضت حالها مشانك اليوم، إيه تركت 100 شغله وشغله مشانك. امي اليوم انا ماني فاضية. ليش شو عندك امي؟ امي خلاص خليها تاجل جيتها كم يوم، اليوم مشغول بالي كثير. ما بيصير يا امي ما بيصير. خلص امي بحاكيكي بعدين، عبد القادر بده يتهون. مع السلامة امي. تفضل تقبرني. ورجيني شو عم تعمل. خلاص بابا خلاص. يلا ماما يلا تعال. خديها موهبة، خديها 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 على اوضة النوم. حاضر سيدي حاضر.